أقدم إليكم أنادي بي يعني الأخ محمد الصابر الدهلوي أن يحضر المنصة ويخطب خطبة عربية. محمد الصابر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة على نبيه. أما بعد، فيا أساتذتي الكرام وإخواني العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي إليكم خطبة وجيزة حول موضوع الجهد. الجهد هو خير وسيلة للتقدم وأكبر مفتاح لنيل المراتب العليا في الحياة. إذا رأيت رجلا صار عظيما في حياته فافهم أنه قام بجهد كثير في الماضي ووصل ليله بنهاره ونهاره بليله في تحصيل أهدافه العالية. فلذا يجب علينا أن نقوم بجهد في القراءة والكتابة صباحا ومساء، ليلا ونهارا. فيجب عليكم أيها الطلاب أن تجتهدوا في الكتب الدراسية اجتهادا كاملا، ولا تضيعوا لحظة من حياتكم سدى. هذا هو النجاح الحقيقي. مما يوصفنا جدا أن كثيرا من أصدقائنا وزملائنا لا يجتهدون في الدراسة ويشتغلون بالجوال، فتضيع أوقاتهم فيما لا يعني. وقد قيل في الأمثال العربية: من جد وجد. وقال الشاعر: الجد يدني كل أمر شاسع. الجد يدني كل أمر شاسع، والجد يفتح كل باب مغلق. وقال أيضا: بقدر الكد تكتسب المعالي. بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.